عليكم السلام احبتي. هذه الحلقه رقم 767 وهي عن هجص صلاه الاستخاره. ناس كتير كانوا بيسالوا ويقول لك يعني طب نصلي الاستخاره ازاي؟ طب ونعمل ايه؟ ودي بقى صلاه مشهوره لان هي بقى مرتبطه بحياه الناس. واحد يعني يكون عايز حاجه، واحد عايز يتعين في حاجه، واحد عايز عنده مشروع تجاري يقول لك اصلي صلاه الاستخاره، وروح مصلي وبعد كده ايه يقول لك ده مثلا ده ربنا قال لي كذا. هذا نوع من استجلاب الغيب، لان هو طبعا الاستخاره يعني بيستخير ربنا، يعني بيطلب راي ربنا، وبعدين بعد كده مخه يوديني حديث تقول ده ربنا انا عايز كده ويمشي في الموضوع. اذا ده نوع من انواع بقى يعني الوحي الضمني. يعني واحد عايز حاجة معينة، عنده سكتين يمشي في السكة دي ولا يمشي في السكة دي، فيروح جاي مصلي صلاة الاستخارة ويدعي ربنا، وبعدين بقى يجي ايه رأيه هو انه يمشي في السكة اليمين مثلا او يمشي في السكة دي فيمشي فيها. طبعا جايز تحصل له مصيبة، جايز يخسر، يقول لك بس ربنا اللي عمل فيها كده. الكلام ده كلام فارغ. في الإسلام في أمور الدنيا يعني ما يسمى الآن بدراسة الجدوى. يعني أنت تكون قدام أمر معين وعايز تعرف بالظبط إيه، مش كده هقول كده تروح جاي مصلي ركعتين وتروح ناحية أو تروح ناحية، لا، ده أنت بتدرس الموضوع كويس، بتعمل 1 و2 و3، وده إيه بقى الاحتمالات هنا والاحتمالات هناك، إيه المصاعب هنا، إيه المصاعب هناك، إمكانياتك إيه، مواردك إيه، الظروف هتمشي فيها إزاي، بتحسبها بالورقة والقلم. زي ما كان النبي عليه السلام يعني حين كان يخرج يعني في قتال الدفاعي كان بيحسب كل شيء، ومع ذلك كان بيهزم. فإذا ما كانش بقى في ما يسمى يعني بالمعارك، يعني ما كانش بيعمل صلاة استخارة، وربنا قال له ان هو يعني لا يعلم الغيب، ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير ومسني السوء. لكن هو كان بيجتهد بامكانياته وكان بيستشير. ولما 59 من سوره ال عمران فبما رحمه من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر. كان بيستشير. فبرضه انت في دراسه الجدوى بتستشير، تستشير ده وتشوف ايه وشوف. فإذا عزمت فتوكل على الله. يبقى إذا أنت بقى بتستشير وبتعمل دراسة كويسة وبما كده بتعزم وتتوكل على الله. ده بقى لا في صلاة استخارة ولا صلاة استشارة ولا كل العك ده. بعد كده والله يعني إذا الأمور صلحت يبقى ده ما يسمى بابتلاء النعمة. إذا الأمور لم تصلح وخسرت يبقى ده ابتلاء المحنة أو النقمة، والمؤمن مستعد لهذا وذاك. المؤمن صابر وشاكر عند النعمة وصابر وشاكر عند النقمة. صابر وشاكر عند المحنة وصابر وشاكر عند المنحة. ده الموضوع كله. لكن طبعا هتقولي بقى في هدس الجماعة السنجية يقول لك بقى ايه، ان هو يقول لك روى البخاري كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم اصحابه الاستخاره في الامور كلها كما يعلم السور من القران. يعني زي ما بيعلمهم القران يعلمهم الاستخاره. اذا بقى القران حاجه والاستخاره حاجه ثانيه. ويقول اذا هم احدكم ان في الاركع ركعتين من غير الفريضه ثم يقول اللهم اني استغفرك بعلمك واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت تعلم الغيوب. اللهم ان كنت تعلم هذا الامر مش عارف ايه اللي هو الفلان الفلاني خيرا لي فعاجله خيرا لي في عاجل الامر واجله، او قال في ديني ومعاشي فاقدره لي ويسره لي وبارك لي فيه. وان كنت تعلم انه شر لي في ديني ومعاشي وعقبة امري او في عاجل امري فاصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به. يعني معنى كده في نهايه الامر ان هو اللي بيختاره يقول لك هو ده اللي ربنا اراد بيه. وبين ابن حيان في حديث ابن سعيد الخدري ان راى احدكم امرا فليقل اللهم اني استغفرك بعلمك واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت الله كذا ان كان خيرا لي في نفس الكلام. وقالوا ان الاستخاره على طريقين ان يصلي طالب الصغار ركعتين ويصرف ركعتين الا تكون صلاه من الفريضه وان تكون من السنن.
وأن تختصها بصورة مش عارف إيه، حتى إذا انتهى من الصلاة بدأ دعا بدعاء الاستخارة: اللهم إن كان هذا الأمر كذا كذا خيرا لي في دينك. طبعا ده كله كلام فارغ. كما قلنا أنت تستشير وأنت تقوم بدراسة جدوى، وأنت يعني تقرر ما تراه هو الأفضل، ثم بعد ذلك تعتمد على الله وتتوكل وترضى بما يقسمه الله لك. أهلا وسهلا بكم، أحمد ونجيكم من عصر القرية وقناة أهل القرية وموقع أهل القرية. تنسوا المشاركة بالشير، وعليكم السلام.